اركان الاسلام؟ لو جاوبتها صح هتاخد مني جايزه. ان شاء الله. 1 اشهد ان لا اله هما الا كام حاجه بس؟ 5 حلو. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله. 2 ايتاء الزكاة. 3 ايه هما اركان الاسلام؟ انت عندك كام سنه؟ 14. بتروح مدرسه؟ اهو. ايه هما اركان الاسلام؟ هما 5. ايه هما؟ وان احنا نروح الحج. ايه؟ وان احنا نروح الحج. اسمها ايه بقى؟ اسمها ايه؟ يا واحد. هتخسر معايا مش هتكسب. والحج الى بيت